السلام عليكم الخوت ومرحبا بكم في فيديو جديد. هاد المرة طريق جديدة وسوق جديد، سوق كيشتهر بالرحبه ديال الغنم ديالو وسوق خضر، وكذلك داكشي اللي كنمشيو نشوفو حنا ديما وكنبغيو نعرفوا الادوات المستعمله، الادوات اللي كتجي من الخارج، نشوفوا الاثمنه اللي كاينه في هذا السوق وإلا بان لينا شي حاجة bien sûr غادي نتقداوها ونوريكم شنو اللي تقدروا تقداو والاثمنه اللي خاصكم تقداو بها. كنعتذر على الفيديو اللي فات، كان تدخل الصوت مع الموسيقى، هادشي خارج على الارادة ديالنا. فملي كان المونتاج ما عرفتش كيفاش الصوت دخل مع الموسيقى. كنعتذر عاوتاني من جديد وكنقول لكم ما حدكم نتوما كتدعمونا وحنا كنبعدوا بشوية بشويه. حنا في هاد الايامات مازالين في الاسواق اللي قريبه لمدينة الدار البيضاء. من بعد عاوتاني كما قلت لكم نقدروا نبعدوا شوية الى لقيناكم عجبكم المحتوى. كنشكركم وبقاو معنا ما تمشيو بعيد. السلام عليكم. une fois كندخل السوق كنبدا نصور لكم هاد الصبابط ديال الخدمه، راه كيتمشاو مزيان الا لقيتي تشريهم. كاين من 40 حتى 44، نمرة 40، 44، 120 درهم، كدوزهم 270 درهم، راه كيتمشاو. ولكن تعزل les marques اللي مزيانين، صافي كيتمشاو لك، ماشي شي حاجة اللي تبقى راسخة فيك. Les disques durs تا هما كيتمشاو مزيان، ولكن من 250 un téra كتشريهم ب30 درهم، 20، 25، كتشريهم ب70 درهم، 100 درهم، على حساب نتا والشطارة ديالك. الا بغيتي تبيعهم بيع وشرا راه كتبيعهم بيهم ب60 درهم، 50 درهم. بغيتي تبيعهم وتتسنى لهم راه كتبيعهم بحال هكاك ب100 درهم، 120 درهم. راه كيديرو فيهم اللعاب ملي كتبقى شي console، كيديرو فيهم اللعاب باش كيلعبو لهم الدراري. هاد الحيلي ولا هادشي اللي كيكون كله كيلوحو صوبه في الطابله، هادو بعض المرات كيطيحو فيه شي بياسات واعرين، شي حاجة عظام، شي حاجة ذهب النقره. خاصك غير تقلب، تمشي للسوق يكون عندك الخاطر، تبقى تقلب بشوية بشوية وكتعير داكشي، كتبدا تقلب على النقره هي الاولى. ملي كتبدا كتعلم كتبدا تقلب على حوايج اخرين. انا دابا كنعطيكم كل حاجة واللي تقدر دير فيها، وانت شوف انت كيفين غادي تمشي، فين كتعرف تلقى راسك. الصبابط والسبرديلات فيهم الرباح بزاف الا كنتي كتعرف وكنتي لباس. تمشي تقلب على البياس اللي زوين، الهوكا، اديداس، نايك، وكدير شي page ديال فيسبوك وكدير تيليجرام، كتبدا تجيب client بشوية. 150، 170 درهم كتبيعها ب400 درهم، 350 درهم، فيهم الرباح مزيان الا كنتي كتعرف تختار السبرديلات وتقلب ال vrai واللي ماشي vrai، راه فيهم الرباح مزيان. الناس ديال l'électronique والناس ديال l'informatique والناس ديال هاد les GPS تا هما راه كيتمشاو. الناس اللي عزيز عليهم هاد الطومطوم هادو كيخدم GPS في الطوموبيل، اللي ما عندوش écran tactile كيمشي كيانستالي فيه la carte ديال المغرب وكيخدم مزيان. راه كتشري ب50 درهم، 60 درهم، كتبيعو ب150 درهم، 200 درهم، كيطير ما كيبقاش. كاينين اللي عزيز عليهم هذا. راه ماشي غير تمشي للسوق تشري وتبيع، راه يمكن لك تمشي للسوق غير تبيع. دوك اللي كيبقى يتعاود ديال المطيشه ولا ديال من راس الطابله لراس الطابله، يمكن لك حتى تشري بزاف ديال ال cartes mémoire وتسجل الصوت ديالك وتمشي تبيعو المخدرات، تمشي تبيعو المنسله. راه من والو يمكن لك دير واحد ال capital اللي تبدا تخدم به بزاف، راس المال اللي انت تقدر تخدم به. يا اخي تخدم غير عقلك واحد شوية ونمشي فيه بعيد. راه كاين الخضاره، كاينين اللي كيبيعو الحوايج، ما بغيتش يبقى يعاود هضره بزاف، ما بغيتش هو يحط واحد اللعيبة وكتبقى هي داوي راسها، هو غير مريح حتى كيجي عند الناس وكيبيع لهم. شحال دايرة؟ هاي شحال؟ تيفطر. انا وقع لي واحد سوء تفاهم مع واحد السيد كيبيع ويشري. انا كنبيع وكنشري في هاد الماكينات ديال القهوة، هو ما بغاش يقول لي الثمن، قال لي حيد ال live انا كنصور، وهو قال لك لا ما تصورش، والله الا ما كندوي معاك تصورنيش وانت كتصور. وقع لي معاه واحد سوء تفاهم، ولكن راه كلشي كيدوز في خاطر باش نصور لكم هادشي ونوصلو لكم، راه كلشي كيدوز. والله الا كنهضر معاك بمعقول. وانت يلا بغيتي تقولي الثمن، يلا واخا. هادشي القديم، هاد الراديوات بحال هكا الا لقيتيهم وكنتي كتفهم فيهم راه تشريهم وكتخليهم عندك يقدموا شوية وكتعاوتاني كتبيعهم بالثمن. هادشي راه ما بقاش كيكون في السوق، قليل فين كتلقاه، وكاين الناس اللي كيجمعوا عزيز عليهم يجمعوا. لقيت هاد اللعيبة ثقيلة ولكن ما عرفتهاش مناش مصنوعة، ما سولتوش عليها، حطيتها وزدت في حالاتي. هذوك اللي كيديروا على الازرق تقدر تبيعهم في نهار واحد كلهم، ولكن هنا كيقول لك الابيض، شي كيقول لك ال rose، كل واحد couleur ديالو. هذيك بلوتوث، هذيك بالتليفون، اذا كانت الشجاله عندك ما فيهاش بلوتوث. 200 درهم ما صوبتيش بالحال، بغينا نديرو معاك التجارة ولكن 200 درهم ما صوبتش. سير حسبهم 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 ودير لهم نتايا واحد الثمن الوحدة. ها وجي عندك هذوك 20 درهم ال pièce، هذه ديال البطاطا وهذه ديال الشلاضه. inox كلهم inox. باش كنبيعهم ما نكذبش عليك، باش كنبيعهم حاجة ديال برا، ماشي عارفه، ماشي بحال ديال داكشي ناضي. المغارف inox، كلشي inox، ماس فراشات اللي بغيتي. ما بغيتي تعزليها هما كاينين بزاف. هادو 100 ريال، 5 دراهم الوحدة. عطيها هذا 900، عطيها هذا. خدام ناضي 25. محمد. هاك شوف. الدجاجة مزيانه. شوف الدجاج خلق. ضيعني ونضيع. قلت لا خليها ديالنا وزين. صافي. عجبك مرحبا، ما عجبك مرحبا. صاحبي شحال الثمن ديالها؟ اش قلت لي خليني نسرح شي وحده نشوفها. اما لو كانت والله تا عارفه اللي كنا. والله انا قلت لك العدل العدل العدل. كراوه ثلاثة سيارات ثلاثة. وانا كنت مرحبا به. المسطره والمنجاره والمنقاله والاغلفه ديال الكتب ب10. يلاه بالي شوية سيدي والمكتبه ديال النجاح جميلو. اللي خاصو الادوات يجي، ها جيب الورق ديال الادوات. اللي خاصو الادوات المدرسية يجي مرحبا به. المسطره ب10 والمثلث ب10 والدائره ب10. جيبوا لنا نقادو الادوات. الادوات يجي مرحبا بها العباد. المسطره والمنجاره والمنقاله والمثلث والدائره ب10. الاغلفه ديال الكتب ب10. ما كاينش الغلا، ما كاينش الغلا، ما كايناش الحظيه ديال الحيده. لاباس سعيد بخير اخويا وليدات الله يبارك فيك سعيد. المسطرة 10 والمثلث 10 والدائرة 10 والمنجارة 10. والمكتبة ديال النجاح جبيدو اليوم سيدي. أدوات مدرسة والعلاج. بسم الله. شرينا هاد اللعيبة هادي واعرة بالنسبة للناس اللي عندهم الوليدات. هادي Babycook، ما كاين اللي كيعرفها. هادي normalement كدير الصوبه الا كانوا عندك وليدات صغيورين باقيين الزيادة ولا كدير الصوبه، كدير ال purée، كدير فيها الخضرة، كتطبخ وكتطحن. راه فيها واحد اللي كتطحنها من ديال الطحان كاين لداخل، وكدير فيها الخضرة هنا كتطبخ ولا اش كيقولوا لها، كتسلق وكتحطها مع الماء ديالها هنا وكتعصرها. راه باقا جديدة، واحد شي حاجة زوينة. Babycook ديال بيبيه. راه باقا جديدة بالكرتونه ديالها هادي. ديالها كاملين. شريت هاد الحبل هذا، شي حبل ديال ال sport، الثمن واعر، باقي جديد باقي جديد. نديرها باقا بالكتوبه ديالها شي. ها هي خاصني ال chargeur، واحد ال PC عندي ها هو حتى هو واحد الثمن واعر كاع بزاف. ال chargeur ما غاديش تلقى ال chargeur original بهذا الثمن اللي خديتو انا. عندي واحد huit consoles في الدار، كانت خاصاني هاد العيبه ديال التلفازه اللي كتلصق، اللي كتعطيك ال signal التلفازه. كان خاصني الكابلي اللي كنت branché معاها مع التلفازه، كانت خاصني مانيطه، عندي ال console، عندي ال chargeur، عندي كلشي في الدار. هادو تا هو خديتو بواحد الثمن، هادو خديتهم ب20 درهم، ولكن ال console كنت خايدو واحد شحال هاديك كنت خديتو غالي. Alors هادشي اللي كاين. خديت هاد الماكينة هادي، راك عارفوها الناس، هادي كدير Dolce Gusto، حتى هي باقا واعرة باقا مزيانه، حتى هي خديتها بواحد الثمن زوين. شنو اخر؟ خديت هاد ال Baby Coq حتى هو، هذا Chicco، هذاك الاخر بيبيه، هذا Chicco، هذا باقي جديد باقي قرطاقي ما عندوش كرتونة، هذا ما عمرو ما مستعمل. انا اللي بغى شي حاجة راه نخلي النمرة ديالي تما في، نخلي النمرة ديالي في الفيديو، اللي بغى شي حاجة عيط ليا راه ندير معاه ثمن مزيان. هاد شاريهم انا بواحد الثمن زوين، نخليهم منهم بالتم واحد الثمن زوين. قلبوا عليهم في جديد، راه انا نخلي لكم فيديو نخلي لكم التصوير في الفيديو باش تعرفوا شحال ديال الثمن ديال الجديد. خديت هاد la tente هادي نص، ولكن دابا البحر ما بقاش، ياك عزيز عليك يمشي يريح في البحر راه مزيانه ليه هادي حتى نص، ماشي tente كاملة، غير نص، غير demi-tente زوينة هادي. عرفتي في البحر كتكون واعرة خطيرة في بلاصة ال parasol، حتى هي خديتها بواحد الثمن زوين. وخديت واحد الكره للدري الصغير كيبغي يلعب، خديتها ليه، هي غير بغيت نديها معايا وصافي. خوت هنا كيسالي الفيديو، كنشكركم على المشاهدة، على ال support ديالكم، ما تنساوناش بواحد ال like، subscribe وبارطاجيو، والله يعاونكم في سوق جديد وتحدي جديد باش نجمعوا شوية ديال السلعة. الله يعاون.